يا هالفاهي. ايش عندك انت؟ ايش عندك؟ ايش عندك؟ ايش عندك بهذا؟ بسم الله عليك، بسم الله عليك. شاك فاهي، شاك فاهي، واقفين عندك لي ساعة. يا هلا. لا لا لا، صباح الليل، لا لا لا. صباح الليل، مساء الصبح. السلام عليكم، الله يسعد مساكم كل خير. كيف الحال؟ شلونكم طيبين؟ صلوا على النبي يا جماعة الخير، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ما شاء الله تبارك الله، وش هذه وظيفتك جديدة ولا؟ امتحنا ابو خالد، كل يوم شغله، ما ادري ايش اسوي. وش بلا فاتح كبوت؟ ما ادري، يبرد عليه، منضغط هو. منضغط؟ ضغط واحد. حتى الموتر بعد. حتى الموتر، اعوذ بالله ليلة. تبي تسوي بمقلب؟ فك البطارية. اخاف شيء. جا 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 جا, جا. والله احنا فاضيين يحط لي بدال الفلتر. السلام عليكم، بالخير. حلك طيب؟ السالفة؟ وشو؟ ايش بلاك؟ هؤلاء وش له؟ ما في لا قهوة ولا شاهي. لا فيش مالك شوي بالله. والكبوت مفتوح. اي متقروش يا ابن الحلال بالله. هفك اصبع البطارية يا ابو جنيد. لا بس ما سويت شيء، لا لا. لا لا، امزح امزح، والله امزح، والله امزح، والله امزح، لا لا. ضرب السيارة. لا لا والله ما لا، سوي لك سوي. ما فكيت، ما فكيت، ما فكيت. علمه. لا لا لا، رجع كذا، ما اسوي شيء، ما اسوي شيء، ما اسوي شيء، امزح والله امزح، لا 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 الله، لا لا الله، ما صار شيء، ما صار شيء. شوي. بالله يا عيال تروح متقروش شوي بالله، خلونا شوي. ايه. عقب حساب امس. ايه. اصير من الحين يعلمنا بدري كم يوم. شو؟ ها؟ شو؟ من ابتلانا والله. شو؟ الله اقول الله يعافينا من ابتلانا. الله يعافينا مما ابتلانا. من ابتلاه. مما ابتلاه هو. كل شوي له شغله، يقوم تقروش، يقوم تقروش. اي والله، هلا، اي واضح. سووا مقلب، سووا مقلب. لا ما يذبح، لا ابد. مربشة. ما شاء الله تبارك الله، يلا عافهم. الله يعافيك، يا هلا. عاشوا والله الشباب. ايش تسوون؟ وش ها؟ متعفط العلم. ايه. نبي شو اسمه مكويه عشان يطلع زين. صدق؟ والله بالحين متعفط، شوف. اي والله. اي والله انا من الكويت. قاعد تضبط. ان شاء الله، ان شاء الله نحاول، يا رب ان يا سلام يا سلام، ما شاء الله تبارك الله، عاشوا والله عاشوا. ها؟ يلا يلا بسم الله. ما شاء الله جاي زلي هذا، ما شاء الله تبارك الله. لا لا، من فكرته هذه؟ فكرة ابو خالد. سلام، عاش والله ابو خالد. عيش معك. عاش. يلا يا سلام، عاش والله ابو خالد. عيش ومالك. يا مال العز. عزك. ما شاء الله تبارك الله. فنجان ايش هذا ابو خالد؟ هذا فنجان القصيد. فنجان القصيد. ايه عطنا قصيده ولا دبر لنا احد يقصد علينا. هي. ايه نبي لنا اليوم قصيده. تبي القصيد وابو ناصر موجود. ها. تبي القصيد وابو ناصر موجود. ونعم. ونعم. لا بعد روح. اي اي قام ياكل، إيه، ما اقدر احكي. عاش والله. والله تعبت، والله ما وصلت الربع، حتى الربع ما يا زين بيض وجه. ما قصرت، الله يبيض وجهك. اروح الشدة الباي. اي اي عاد انت الباي واضح يا بعد يا بعد. تدبل تفوت. الباي. ايه واضح. ما شاء الله تبارك الله، الله لا يضرك. سوي حركتك، في عنده حركة يا جماعة، شوف شوف، سوي بيدك كذا حركة. لا لا، خليها سيده. شوف شوف يا جماعة، ترى كذا اليد انسان طبيعي، كذا كذا. تعال قرب. إيه كذا يد انسان طبيعي. اصيل لا يقول بكذا. يبي مقلبك. وقع فيه. والله قاهر، شلون بقعت اليد؟ انقهرت ها؟ اي والله هذه تطول ترى. شوف الحين بولعه. هاي جديدة. إيه، هاي جديد، ها طول. تاخذ وقت. تجلس 5 6 ثواني لما تبقى هذيك اول ما ولعت طاع. مدعي لك والله يا ابو ناصر. اي والله. والله كان بيحطه عند رجلك كنت ماسك التوصيله. خلي يلعش. ايه. قاري الكارة قاري. اي. بالله لو انفجر عند رجلك. عرفت ليش لو يطلق. اعوذ بالله، اعوذ بالله، والله قوية، والله قوية. كان منصف جاب التوصيله، حسب انها التوصيله انفقعت بوجهي. اي والله، والله ارحمه الله. سؤال اليوم. اسلم. هل اصيل يملك مليون ريال ولا لا؟ لا وخسي. طيب معشوم معشوم. السؤال الثاني. اسلم. متى اصيل يملك مليون ريال؟ باذن الله اذا ربحت مليون ريال من الله يا رجل. كل شيء من الله. والله العظيم. هل يعني في خطة؟ لا والله انا حطيت لي خطه اني اجمع لي 5000 يا رجل عجز. يا صيل يا صيل، ما رسمت خطة يعني للمليون. لا والله لا خطة. وما فكرت به. لا والله. طيب لو تجيك الان مليون ايش تسوي؟ أوح. صادق. الحين لو تجيك مليون اوف. وش يصير؟ اول شيء نحقق يدي ب 5000. اجمع 5000. خلاص جدك. ها؟ يصبر جماعة. السؤال الثاني. يسلم. هل تعتقد المليون الاولى اللي راح تدخل بحسابك باذن الله الله يسمع منك يا رب. راح تكون عبارة عن هديه، يعني جائزة تفوز بمسابقه شيء؟ اي انا شارك. اشارك. طيب خليني اكمل. ولا انك انت يعني تجمع او تشتغل على نفسك؟ لا ما جمع يا رجال. شوف انت قلت 5000 صح؟ ايوه. وش تقول؟ اقول عجزت اسمع 5000. يحسبك تطلبه. اسمع، تدري إيه. يمديك خلال 6 شهور تجمع مليون ريال. ليه ما جمعت؟ اعطيك الخطة اصبر. خليني يعطيك البرنامج. لا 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 يعطيني. ليه؟ لا يعطيني. هذا بس قاعد. هذا بس اكثر واحد مصرف. هذا لو يبيع العطور اللي عنده. هذا لو يبيع العطور اللي عنده خلاص كسبنا مليون. انك تجمع مليون. ايه. زين. شلون؟ شوف الحين اقل من 6 شهور ابي منك 200 يوم بس. حلو. 200 يوم. 200 يوم. باليوم هذه كم؟ 5000. 5000. 5000 باليوم. باليوم شد حيلك طلع باليوم 5000. اسمع اسمع، في شوف 200 يوم كم كم يساوي؟ يصير؟ مليون. يقول يجمع 5000 باليوم. ما ادري عاد طول تعدي سنة اجمع 5000. انت انا تجمع 5000. يبي لي مليون. السؤال اللي بعده يا اصيل، بس هالمرة هذه ترى بيك تجاوب بصراحة. اسال. ما تلف الدور. ما له دور انا. ايه خليك صريح صريح. نبي الصراحة احنا. اسال. كم اعلى مبلغ ادخرته؟ شلون ادخرته يعني جمعته؟ اعلى مبلغ جمعته طوال عمرك. شوف بصراحة. والله عجزت اجمع يا أخي. اسمع. والله. اي هي بدون السوالف. جمعت كل لي شخص مرة، جمع. بس قديم. حلو. قديم جمعت. كم المبلغ؟ والله قديم حيل. شلون يوم قديم؟ كنت بالمتوسط يمكن. حلو يعني في فكرة. فترة ما جمعت يا حيل. لا هذيك اللي صملت فعلا جمعت. كم جمعت؟ صملت. كم جمعت؟ تقريبا 2320. سمع. حلو، لا حلو. 2320. 2320. تقريبا إيه. ايش سويت به؟ ها وين طار، شريت به iPhone X على نزلته. اي. رجع شريت. يا سلام. هاي غالي ال iPhone X يوم ينزل. حول الدعوه. لا وين حول الدعوة؟ حول الدعوه. عقب 4 مليون. تاخذ مستعمل. ايه. على الجاي هو فراشي هو غطاي. قالوا لي ما في سكر، دكان الحارة مسكر. قالوا لي ما في سكر. لا تتجاوز. وعلى الجاي عيني على الجاي. لا بس. هو غطاي. انت بدي يقع انت. وش هي عجوز ضيقت خاطر الناس؟ طيب. ولا عادي يوم فيه مرت عليهم. ايوه. عجوز شمطة حيل لو ما لها راس، تفرق العالم وهي ما تجيهم. فرق العالم وهي ما تجيهم. اتحدى اللي حلو. وش العجوز هذه؟ يمكن الوسواس غلط. اعوذ بالله. غبار. لا غلط. جنية. الله يكفينا الشر. لا. ضيقت خاطر الناس. ايه. وتفرق الناس. تفرق الناس وهي اصلا ما تجيها. وهي ما تجيهم. وش هي؟ غلط. الحسد. لا. ما هي حوله. لا ما هي حوله. الفتنة. لا. المصيبة. لا. ها. وش في شيء يفرق الناس؟ الفتنة تفرق الناس. النميمة. حلو. نقل السوالف، نقل علوم. لا غلط. الغيبة. ابى المح لك هم باللغز. إيه. ولا عادي يوم فيه مرت عليها. ها. يعني مرت. مرت. الله لا يعيده. الله لا يعيده. إيه. وش هذه؟ المرض. شلون المرض؟ وشو؟ السرطان. لا. الله يكفينا الشر. غلط. ايش في مرضانا ومرضى المسلمين؟ وش ها. المرض؟ الزكمة. لا غلط. حوله هم ولا ما هم حوله؟ حوله إيه. هم حوله. إيه حوله. ها عيال ترى بالمستشفى احنا. ها. الزكمة. لا غلط. الحرارة. وش المرض العجوز؟ الشيب. لا. الكسر. لا ابو خالد جيبه ابو خالد. ايه. طيب. ها. ها. ها عيال ارمع ابو صقر. الصداع. لا. تفرق الناس. ايه. ها. انا جبتها. انا جبتها. وش؟ كورونا. ايه صح. صح عليك، صح عليك. كورونا. في كل موقف يقابلك ضع في بالك أن خيارات التعامل معه كثيرة ومتعددة، ولا تستعجل في اتخاذ أي قرار حتى تقرأ أوجه ذلك القرار بإمعان، حتى لا تقع في لائمة ضميرك بعد فوات الأوان. فرسالة اليوم: لا تستعجل في قراراتك.